بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس. ما شاء الله. لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. ما شاء الله. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. ما شاء الله. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس. لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. ما شاء الله. فلما إنك بالوادي المقدس طوى. فلما أتاها نودي يا موسى. نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك. وأنا اخترتك فاستمع. وأنا اخترتك
وأنا اخترتك فاستمع وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي قال هي عصاي قال هي عصاي